عليكم. معكم أخوكم وصديقكم حسن أيوب، مختص بالمحاسبة المهنية وتسيير المقاولات في المغرب. في هذا الفيديو غادي نهضر على الدورة التكوينية رقم 2 اللي غادي تكون اونلاين، وهي جيستيون دو لابي خفيف. هاد الدورة التكوينية كتكون اونلاين، يعني كتستافد من دورة تكوينية مهنية اللي غادي تنفعك في المسار المهني ديالك، او الا كنتي خارج ستاج عن اكسبير كونطابل او فيديسير. هاد الفورماسيون كتستافد من اي مكان، سواء كنتي في الخدمة او عن طريق الانترنت. تستافد من دورة تكوينية اللي كتكون على شكل حصص، اللي كتكون في مجموعة ديال الواتساب، بالاضافة الى مجموعة ديال فيسبوك الخاصة بالمنخرطين ديال الدورة التكوينية. بالاضافة الى كنعطيوك لي فيديو الخاصة بالدورة التكوينية المهنية ديال جيستيون دو لابي خالد. فشكون هما الاشخاص المعنيين بهاد الفورماسيون؟ اول معنيين بهاد الفورماسيون فهما اصحاب التكوين المهني في شعبتي تي سي او اللي هي تكنيسيان كونطابل دو لونتربريز، ستاجير ديال تي سي جي او، étudiant bac professionnel, stagiaire débutant, licence économie et gestion finance et comptabilité. بالنسبة لهاد الطلبة اللي عندهم ليسونس ايكونومي، هاد الفورماسيون كنخدمو اولا بالكور ديال لابي سولون لوا 2018. كنزيدو عليها الحوايج اللي جات بها لا لوا فينونس ديال 2019، ولكن كنعتمدو على 4 مدونات مغربية، واللي هي كود جينيرال دامبو 2019، كود بينال 2019، كود دو ترافاي 2019، كود دو فامي 2019، بالإضافة إلى كود دو لاسينسيس 2019. بالنسبة للبرنامج ديال الدورة التكوينية غادي يكون على الشكل التالي. كنبداو بأول حاجة هي الكور دو لابي اللي فيه 4 ديال لي بارتي. البارتي الأولى كنشوفو لابي أو نيفو ليغال، هنا كنعتمدو على كود دو ترافاي. البارتي 2 كنشوفو لابي أو نيفو فيسكال، هنا كنعتمدو على كود جينيرال دي زامبو 2019. البارتي 3 كنعتمدو على لابي أو نيفو سوسيال، هنا كنعتمدو على كود دو لا سينيسيس، بالإضافة إلى لابي أو نيفو كونطابل، هنا كنعتمدو على لا كونطابيلتي. بالإضافة إلى 11 أو 12 ليكا براتيك سي اكسيل، يعني كنخدمو واحد 12 لكا براتيك سي اكسيل، يعني كيفاش كنحسبو الصالير بالاعتماد على اكسيل. كا رقم 1 اللي غادي نخدمو فيها كا نورمال، يعني كنشوفو الصالير دو باز بليس بريم دونسيتي بليس لي زافونتاج او لي زانديميتي اي لي بريم. هنا كا عادية. بالنسبة لكا 1 اي كا 2 كا 3 اي كا 4 هنا كنشوفو لي كا بارتيكولي. كا براتيك سي اكسيل رقم 3 كنشوفو l'absence بالإضافة إلى indemnité de représentation selon la loi 2017. بارتي 4 غادي نشوفو نفس الكا، ولكن كيزيدو شي حوايج اللي كيكونو في الصالير. كا رقم 5 غادي نشوفو كونجي بي بالإضافة إلى لوجمون ايكونوميك. كا براتيك سي اكسيل رقم 6 غادي نشوفو كونجي بي بالإضافة إلى لو جور اللي كيعطيوها اللي كياخدها السالاري في العيد الكبير، بالإضافة إلى لوجمون برانسيبال. كا براتيك سي اكسيل رقم 7 غادي نشوفو كونجي بي بالإضافة إلى لابسونس، بالإضافة إلى غياب ديال لامون، وغادي نعوضوها بميتيال سالاريال اي ميتيال باترون. بارتي او كا اكسل رقم 8 غادي نخدمو على
des heures supplémentaires زائد l'absence زائد l'indemnité كيلومتريك. كقاعدة سي اكسل رقم 9 غادي نخدمو على اور سيبلومونتير بالاضافه الى لابسونس بالاضافه الى سيزي اغي. كقاعدة سي اكسل رقم 10 غادي نخدمو على اي بي ال اللي هي انديمنيتي اون بير دومبلوا حسب لا لوا فينونس ديال 2016. كقاعدة سي اكسل رقم 11 غادي نشوفو اشنا هما التعويضات اللي كياخذهم السالاري اللي جراو عليه من الخدمه اللي هما indemnité de licenciement, indemnité de dommages et d'intérêts, préavis بالاضافه الى l'indemnité en perte d'emploi. كقاعدة سي اكسل رقم 12 غادي نشوفو سميك اورير حسب لا لوا 2019 في جويي 2019. كنمشيو للبارتي رقم 3 اللي هي ستاج بي ار اش. هنا كنشوفو البارامتراج بالاضافه كيفاش كنخدمو في لوجيسيال ستاج بي ماروكين. يعني كنشوفو لي زانفورماسيون اللي غادي تخدم بهم واحد لا سوسيتي. يعني كنقادو البارامتراج ديال هاد الستاج وهاد الستاج كنعطيكم الفيشي اللي غادي تيليشارجيو هاد الستاج. يعني كنصيفط لكم ستاج بي كتدخلوه في البي سي ديالكم وكنبداو بايطاب باغ ايطاب باش نفهمو اكثر البارامتراج بالاضافه الى ليتيليزاسيون ديال ستاج بي. هنا كنعتمدو على كور ديال ستاج براتيك. يعني ستاج بي كنعتمدو على واحد الكور اللي كيكون كيفاش كنديرو البارامتراج اي ليتيليزاسيون ديال ستاج بي. يعني هنا كنشوفو ستاج بي من ا الى زيد من بارامتراج حتى ليتيليزاسيون. يعني كيفاش كتدخلوا واحد السالاري مازال جديد في ستاج بي، كيفاش كنديروا ليه كالكيل ديال السالير ديالو، كيفاش كنجبدوا ليه ليغ دو بي، كنجبدوا ليه كذلك بيلته دو بي، كوتيزاسيون موسيال اي لا باز ديال كوتيزاسيون سوا لا سينيسي اي لافون. بالاضافه كيفاش كندوزو من الموا 1 الى الموا 2 بالنسبه ستاج بي. وهاد ستاج يعني كنشوفو بارامتراج ماروكين اللي غادي نصيفطو لكم في الكور ديال الوورد. كاين تيلي ديكلاراسيون، هادي هي البارتي الاخيره. كنشوفو تيلي ديكلاراسيون ديال روفوني جلوبال، كنشوفو من ا الى زد. كنشوفو كذلك تيلي ديكلاراسيون ديال لا سينيسيس من ا الى زد. وكنشوفو كذلك تيلي ديكلاراسيون ديال ليطا 9421 اللي كتكون من العام لعام. يعني غادي نخدمو واحد الكا باش نفهمو هاد الكا كيفاش كتعمر وغادي نشوفوها كيفاش كتديكلارا. اخر حاجه كنشوفو تيلي بيمون. غادي نشوفو جوج ديال الحوايج ديال تيلي بيمون اللي هما تيلي بيمون روفوني سالاريو بالاضافه الى تيلي بيمون ديال لا سينيسيس. تيلي بيمون ديال لا سينيسيس كنعتمدو على واحد الكا. غادي نخدمو واحد الكا اللي هي كا رقم 1 سي اكسل. غادي نشوفو كيفاش كنديرو ليها تيلي بيمون في لا سينيسيس وكيفاش كنعمرو داك لي كاز ديال لا سينيسيس. البارتي الاخيره اللي هي الفهم ديال الفورماسيون غادي نشوفو روفوني فونسيير سولو لا لوا 2019. يعني اشنو هما المستجدات اللي جات بها روفوني فونسيير، كيفاش كيديكلارا، وشكون كيديكلاري، وشكون هما الاشخاص المعنيين بهاد الروفوني فونسيير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وبالنسبه للفخي دو فورماسيون يعني كتكون 350 درهم. يعني كتشوف معنا الكور اللي فيه 4 بارتي، كتشوف لي كا اكسل، كتشوف ستاج بي، كتشوف تيلي ديكلاراسيون تيلي بيمون. البخي ديال الفورماسيون هو 350 درهم، يعني كتخلصها مره واحده. والكور كيكون ثلاثه كيكون مثلا بلاتي نشوف الكور بالنسبه للفورماسيون كتكون فيها 3 سيونس باغ سومين. يعني كتشوف 3 الحصص كل سيمانه. يعني انت ما عليك الا تكتب معنا الفورماسيون من ا الى زد. يعني الا ما فهمتيش شي حاجه كتصيفط لنا في التريبو وحنا كنجاوبوك على
لا سيونس اللي دازت او لا سيونس اللي ما فهمتيهاش. وبالاضافه الى الحضور، يعني الحضور ماشي اجباري، يعني وقت ما كنتي تسالي كتدخل الجروب ديال الواتساب وكتلقى الفورماسيون مشروحه من ا لزيد، يعني كنصيفطوا لك الكور بالفرنسي وحنا كنشرحوا لك بالدارجه باش تفهم لا لوا اللي كاينه هذا العام او زيستو دو لابي اون جينيرال. بالنسبه كيفاش كتكون هاد الفورماسيون، يعني كتدخل معنا جروب ديال الواتساب اللي فيه 3 ديال الاشخاص فقط باش تكون الاستفاده اكثر، وكتكون كذلك حتى الجروب ديال الفيسبوك باش تيليشارجي لي كابخات سي اكسل اللي فيهم 11 اللي فيهم 12، يعني زدت واحد الكابخات سي اكسل اللي هي رقم 12 اللي كتهضر على السميك، وغادي نعطيكم كا نيميرو 1 اللي هي كا اكسل. غادي نعطيكم فيديو باش تفرجوا في هاد الفيديو باش تشوفوا كيفاش كنحسبوا الصالير ديال واحد السيد اللي سميتو امين الرشيدي، وكيفاش كنعمروا البيتا دوبي، يعني كا اكسل رقم 1 غادي نخدموا كا اكسل رقم 1 وغنخدموا البيتا دوبي ديال كا يعني كا غنشوفوا كيفاش كنحسبوا الصالير وكيفاش كنعمروا البيتا دوبي. يعني الا تفرجتي في هذا الفيديو غادي تعرف جميع لي كا كيفاش كيتخدموا، يعني غير كتاخذ لا باز وغادي تشوف كيفاش كتخدم هاد لي كا. هذه هي الفورماسيون اللي كتكون من ا الى زد. والسلام عليكم ورحمه الله وتعالى وبركاته.